Très bien. Maintenant, on chauffe l'incertitude absolue. Colonne delta I. دلتا اي. دلتا اي شنو هي دلتا اي؟ ماتنو الا جبنا واحد فيكم يقرا لنا هاد لي كوي هادي فين كاينه. كاين مثلا اللي غيقول لي مثلا 45، نوض واحد اخر يقول لي لا راه 44 ولا 46. كل واحد يقدر يقول لي واحد لا فالور. دونك كاين لا فالور اللي هي كوريكت ديال ان. دونك بالنسبه لي انا تنقول ربي كلهم كوريكت، que ça soit 45 ولا 44 ولا 46. فاهمين؟ يعني كيفاش غادي نعرف بان شكون هي اللي صحيحه وشكون هي اللي ما صحيحاش؟ هنا جو دوا كالكولي دلتا اي. جو دوا كالكولي دلتا اي لانسيرتيتود ابسولي، الارتياب المطلق. الارتياب المطلق كيتسمى. هاد دلتا اي باغ ديفينيسيون égal à C, le calibre, fois X sur 100. Avec X, s'appelle la classe de l'appareil. هذه تعطي لي الصانع هذه. La classe de l'appareil تعطي لي الصانع. فاهمين؟ يعني هي اللي كاينه هنايا في لو طابلو، راه غتلقى في ليماج غتلقاوها. هي هاد لا كلاس اللي هضرت عليها هنا، هادي تيحدد لي الصانع اون فالور، تيحدد لي الصانع تكون 01 ولا 005 ولا اي حاجه. سي هو لو كاليبر اللي شفنا اي سون، و تنكتب لانسيرتيتود ديالي اي اون جينيرال ايت ايغال لا فالور اللي لقينا حنا. مثلا حنايا لقينا 45 بلس او موان هاد لا فالور ديال دلتا اي اللي غنحسبو بلومبير. يعني هاد القيمه اللي هي 45 راه تقدر تكون زايده بهاد القيمه، تقدر تكون ناقصه بهاد القيمه بهادي. سيتادير اي واحد فيكم حسب اي، الا بغينا نعرفوا اي واللي حسب واش صحيحه ولا لا، خصنا نلقاوها في هاد المجال هذا. اي خصنا نلقاوها محصوره بين جوج ديال لي فالور. شكون هما اي بلس دلتا اي، اي 0 بلس دلتا اي، هاد هي اي 0 45 ولا اي 0 موان دلتا اي. يعني بالنسبه لي انايا القيمه صحيحه الا كانت 45 زائد دلتا اي ولا 45 ناقص دلتا اي. الا كنتي في هذا المجال هذا راه القيمه اللي لقيتي صحيحه، خارج من هذا المجال القيمه خطا. فاهمين؟ هذه هي الطريقه باش كنحددوا لانسيرتيتود ابسولي. هذه كتوريني كل واحد فينا شحال القيمه اللي غيلقى، حيت ماشي بالضروره نلقاو كلنا نفس القيمه. علاش؟ لانه ليغور ديال لوي العين، لان انا فاش كنقرا انا في لي كوي هنايا راه كاين ايغور ديال لوي، خطا العين في القراءه. كل واحد كي غيشوفها، فهمتي؟ ما غنشوفوش كلنا نفس القيمه. دونك كل واحد غيشوف القيمه، ماشي بالضروره حنا كلنا نلقاو نفس القيمه، ولكن خصنا نلقاو القيمه في الاخر كتنتمي لهذا المجال هذا. اذا حسبنا دلتا اي وزدناه 45 ونقصنا من بعد زدنا 45 على دلتا اي ونقصنا من دلتا اي، خصني نلقى القيمه ديال اي كتنتمي لهذا المجال. الا لقيتها كتنتمي لهذا المجال راه صحيحه، ما لقيتش كتنتمي لهذا المجال راه ما صحيحاش. تفهمين؟ فوالا. نشوفوا حاجه اخرى، اخر حاجه بوغ تيرميني هذا الكور هذا. يعني الا كان عندنا الخطا، شحال نسبه الخطا؟ كتسمى لانسيرتيتود ريلاتيف. l'incertitude relative. L'incertitude relative, elle est donnée par delta I sur I0. يعني كان ديك دلتا I اللي لقينا ونقسموها على I0، يعني كتوريني القيمة ديالي واش مضبوطة ولا لا، ولا شحال النسبة ديال ضبط القيمة ديالي. يعني واش الخطأ 11% ولا 10% ولا 9% الى غير. هذه كتسمى لانسيرتيتود ريلاتيف. كناخذ القيمه ديال دلتا اي وتنقسم على القيمه اللي عطاني لون بيرميتر اللي هي اي 0 اللي حسبتها من اي 0.
C'est bon? Très bien. Maintenant, on passe au circuit. Quand on a les circuits en série. Circuit en série, un générateur, un interrupteur K, une lampe, مصباح مثلا L1, مثلا هنايا ان الكتروليزور كيف قلت قبيله، مثلا هنا شي حاجه اخرى بحال هكا شي دي اكسيتيرا. هذه اون سيري على التوالي. الا قلت لك لو كورون اللي خارج من هنايا، قلنا لو كورون يباس من البلوس لو موا ياك. لو كورون اللي دايز من هنا غيدوز من هنا غيدخل لهنايا غيخرج، غادي يدخل لو كورون هنا قلنا سو ديبلاس باغ ميغراسيون ديال لي زيون، الايونات غادي ينتقلوا. دونك الانتقال الايونات لو الميغراسيون ديال لي زيون غادي يخرج ليا اي. هذاك الانتقال اعتبروا الايونات بحال شي ناقل، بحال شي واحد تيهز شي حاجه. بحال انت مثلا بغيتي تصيفط شي حاجه شي مثلا شي اوبجي، اي حاجه بغيتي تصيفطها لشي واحد وخاصك شي واحد اللي يديها لك. هادشي اللي غيديروا الايونات هنا. حنا الايونات الكورون بغا يدوز من هنا لهنا. شكون اللي كينقل لي هذاك الكورون؟ هما الايونات. يعني غيدوز هاهو، غيدوز من هنايا غادي يخرج بحال هكا اي، غادي يبقى غادي هنا غادي يرجع، يعني اي غادي يدوز من هنا ويرجع. هادي سيركوي اون سيري. غنشوفو سيركوي اون ديريفاسيون ولا اون باراليل. اون ديريفاسيون ولا اون باراليل على التوازي. يعني مثلا عندي جينيراتور كنبقى ديما انتريبتور كا. هنا مثلا عندي لامب L1، هنا عندي لامب L2، هنا مثلا عندي الكتروليزور، هنا مثلا جاي بحال هكا وغادي بحال مثلا. دونك سديت لانتريبتور، لو كورون ملي غيدوز من هنا ياك اي غيدور هنا اي غيوصل هنا. شنو غيوقع ليه هنا؟ الكورون غيتقسم، غادي يولي عندنا هنا اي واحد وهنايا غادي يولي عندنا اي جوج. هادو ما متساويينش اي واحد و اي جوج على حسب. غادي يدور هنا اي واحد هنا اي جوج وغادي يجي هنا اي واحد، غادي يتجمعوا هنايا وغيخرج لنا عاوتاني اي. هذاك اي اللي داز من هنا غادي يتفرق هنايا وغادي يتجمع هنا وغادي يدوز عاوتاني هنا اي وغادي يكمل هنا اي. هاد لي بوين هادو il s'appelle les nœuds، العقد. وهنا تنهضروا على لا لوا دو نو، قانون العقد. اشنو يقول لي لا لوا دو نو؟ بان هاد لو كورون اللي دخل اي، لو كورون دونطري ايكال لو كورون دو سورتي. الكورون اللي كيدخل هو الكورون اللي تيخرج، يعني اي كتساوي اي واحد بلس اي دو. اي ايكال اي ان بلس اي دو. الكورون اللي تيدخل هو الكورون اللي تيخرج، كيتسمى هذا لا لوا دو نو. اي فوالا، هذا هو لو كور ديال l'intensité électrique. فاهمين؟ دونك l'intensité électrique on résume عندنا phénomène d'électrisation يعني c'est-à-dire بأن un corps peut porter des charges positives ou des charges négatives avec Q, la charge électrique égale à plus ou moins N fois E, avec N le nombre des électrons et E la charge élémentaire. L'intensité de courant est mesurée par la relation I égale à Q
sur delta t, ou la q, هي هذه نيت q sur delta t, يعني égale à n fois e, q sur delta t. Ou bien on mesure l'intensité par un ampèremètre numérique عددي كيعطينا la valeur directe, ou là ampèremètre à aiguille. L'ampèremètre à aiguille qui est égal à C fois N sur N0, avec C c'est le calibre, N la valeur donnée par l'aiguille, ou N0 c'est l'échelle de lecture. يقدر يكون 30 يقدر يكون 100 يقدر يكون شي حاجه اخرى على حسب الانواع ديال لي زومبيرمتر. هنا كنعطيوهم في لي زيكزيرسيس. وكاينه انسيرتيتود absolue les I, delta I égale à C fois X sur 100. Avec X c'est la classe, elle est donnée par l'appareil, par le fabricant. يعني الصانع هو اللي تعطينا هاد X هادي. وكتعطينا delta I, donc je peux écrire I égale à la valeur I0, mais c'est I0, donc on dit I égale à I0 plus ou moins delta I. Et dernière chose, c'est l'incertitude relative et la loi de nœud pour circuit en parallèle. Donc هذا هو le cours. تحت هذا الفيديو هذا ان شاء الله غتلقاو سيري ديكزيرسيس ديال الاستاذ محجار. دونك غادي نعطيكم هذيك لا سيري ديال الاستاذ محجار، مشكور تا هو على المجهود ديالو، وحاولوا تخدموها ونعطيكم من بعد لا كوريكسيون ديالها. يلا الله يعاونكم، في انتظار لي كومونتير ديالكم باش نعرفوا ردود الافعال. يلا الله يعاونكم.